OK. ما كاين حتى dossier pour ces animaux. علاش؟ العرض الاول تاع فيلم 196 متر، 96 متر او Algiers. الفيلم هذا اللي مدعم من طرف وزارة الثقافة والفنون، منتج شريك مع المركز الجزائري لتطوير السينما وشركه طومبل للانتاج. اليوم الفيلم راه مرشح باش يمثل الجزائر، ونتمنى له ان شاء الله يمثلها احسن تمثيل. فيلم بدون الخزره تاع l'ouest، تاع l'occident، parce que عندنا بزاف les clichés في les films تاعنا، وهذه ضرني بزاف. يعني انا حبيت نوري الجزائر كما احنا الجزائريين نشوفوها، يعني نشوفوها هي vraie réelle، صح تاع الصح هكذا brute. الحمد لله يعني ربحنا في الامريكان وربحنا grand prix ورانا في les Oscars.